ايه ده خالد مين دي؟ مريم صاحبتي يا اسطى. يا دي بقى مريم. بس انت بتتكلم كده ليه؟ انت تعرفها؟ يا ابني مش دي مريم اللي انت كل يوم تسيبنا وتروح عشان تكلمها في التليفون؟ ايه هي ولا مش هي؟ هو ايه اللي بيقوله ده؟ يا ست استني، ده بيهزر. ايه اللي انت بتقوله ده؟ يخرب بيت امك. وانا عكيت. طبعا ده انا لسه عارفها النهارده الصبح. هي دي مريم اللي انت لسه متعرف عليها الصبح؟ ايه ده، هو انت لحقت حكيت له عني؟ طبعا يا بنتي، ده قال لي كمان ان انت خريجه هندسه. يا اسطى ممكن تسكت؟ حاضر. يخرب بيت امك، هتطفش البت مني. اعمل لك ايه؟ ما انت اللي نسوانك كتير. اصلا ابن جزمه عشان جبتها اتعرف عليه. عمر يا مريم عز صديق ليه؟ خلي بالك ده خالد، ده زينة الشباب، ده حافظ مصحفين وداخل في التالت. حافظ ايه؟ يا اسطى انت بتقول ايه؟ يا اسطى بعلي من شأنك قدامها. بتقول لها حافظ مصحفين؟ ما انا والله حافظ كام مصحف. يا اسطى وانت بتعبد البقر؟ خالد ايه يا روحي؟ ممكن تجيب لي ميه؟ عينيا. بقول لك ايه؟ اقف معاه ما تفتحش بقك، اروح اجيب لها ميه. تعرف يا عمر لو قلت لها حاجه اعمل فيك ايه؟ شقك 4 ارباع. ليه يا اسطى؟ انا برتقانه. اروح اجيب الميه واجي. ازيك يا مريم عامله ايه؟ انا الحمد لله. الواد خالد ده طول عمره بيحب البنات، كل يوم يجيب له واحده جديده يقول لي لسه متعرف عليها. ايه؟ لا بس الصراحه قال لي انه بيحب. بيحبني ايه؟ ده انا لسه عارفاه الصبح. يبقى اكيد كان قصده على جنى، مين جنى؟ صاحبته يا بنتي، لسه متعرف عليها من 3 ايام. ايه ده، انا ماشيه. خدها يا مريم، ده في حياته 5 بنات بس. ايه يا اسطى ده؟ يا اسطى هي راحت فين؟ مش عارف يا ابني، لقيتها زنت ومشت. قلت لها يلا يخرب بيت ام. قلت لها انك مساعد 5 بنات بس. اخي اعمل في اللي جاب امك ايه؟ هتموتني يا ابن المجنون.